مثل ما حكينا بهيداك الدرس عن التنفس، التنفس عنصر أساسي لكل مطرب أو مغني بده يغني. إذا نفسه مش منيح غناؤه مش منيح. النفس المظبوط هو اللي بيخلي المطرب يجود. أكترية الأغاني بتكون القفلات تبعولها فيهم قوة، فيهم طلعات قوية، بدهم نفس قوي يكون حتى ينهي الواحد بطريقة قوية كتير تعطي رهجة للعالم. المطرب الصحيح يلي بيغني مزبوط بيقدر يقولهم بكل رياحة والطلعات، بينما المطرب الضعيف الركيك بحس حاله مش عم بيقدر يقول شي منهم، لأنه ما عنده القدرة يلي مرن عليها حتى ينفذ هالطريقة. رح أنا أشرح لكم إياها بطريقة تتفهموها شو معناتها. رح غني مقطع من آخر أغنية يا حبي اللي غاب. هلا أكيد هو المقطع مش هيك بينتهي، بس أنا عم بنهيه بطريقة تتفهموا قديش اللي بيكون نفسه منيح بيقدر يضاين بالغناء. يا حبي يا غالي يا ساكن ببالي، سواد الليالي حياتي أنا. يا حبي يا غالي يا ساكن ببالي، سواد الليالي حياتي أنا، حياتي أنا. أنا أنا. جربوا قد ما فيكن مرنوا نفسكن على المجرات يلي قلت لكم عنها. 1 2 3 4. كذا mesure. قد ايه فيكن تضاينوا؟ خدوا ال note هاي. هودي 4. جربوا اعملوها هيك، وجربوا مرنوا صوتكم شوي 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 شوي. ال4 بتصير 5، بتصير 6، بتوصلوا لل10. وإلى اللقاء بالحلقة المقبلة.